عليكم وان شاء الله كامل تكونوا ملاح ومرحبا بكم معايا في غسات جديده. الوغ اليوم انا حندير معكم ان شاء الله خبز الباي ولا خبز تونس، كل واحد كيفاش يسميه. هاد لا غوسيت هاديه طلبتها مني اخت، بعثت لي على الفيسبوك قالت لي شاركي معنا طريقتك كيفاش تحضري خبز الباي. هاد الاخت هاديه نوجه لها تحيه منا، اسمها سنسونه على الفيسبوك، الاسم تاعها على الفيسبوك. نقول لك اختي راني لبيت لك الطلب ديالك، جربيه، وصفه بزاف سهله، حنعطيه لك ان شاء الله بمقادير مضبوطه، واكيد راح يعجبك وتنجحي فيه ان شاء الله. تبعوا معنا لي زانغريديون. اول حاجه كيما راكم تشوفوا معايا هنايا نخدموا الشربات اللي رانا رايحين نسقيو بها خبز الباي ديالنا. في كاسرونه حطيت اون طرونش تاع السيترون، وهنايا عندي كاس ونص تاع السكر، نسبقو توجور بالسكر، نديرو الكاس ونص. وهنايا عندي 3 كيسان تاع الماء راني حسبتهم وكيلتهم. فوالا توجور نبداو بالشربات باش تبرد لو طون لي يطيب الخبز تونس ديالنا. فوالا باش كي نسقوه بالشربات، الشربات تاعنا تكون بارده والخبز تونس ديالنا يكون سخون هكذايا باش ما يتفتتلناش. فوالا نحركو شويه هاد السكر ديالنا مع الماء باش يذوب، ونحطو لا كاسرول ديالنا على النار باش طيب لنا هاد الشربات. نخلو الشربات ديالنا طيب في غردها، وبعد ما تبدا تغلي نحسبوا لها 12 دقيقه ونطفيو عليها. بعد ما حطينا الشربات ديالنا طيب، هنايا نجي نبريزونتي لكم المقادير تاع خبز الباي. عندي هنايا كاس تاع ولاد الدجاج يكونوا دافيين، هنايا نص كاس تاع السكر، استعملت غير نص كاس تاع السكر باسكو هاد الخبز الباي ديالنا ديجا رانا رايحين نشربوه باش نيفيتيو بزاف الحلاوه. هنايا عندي كاس تاع كاوكاو مصحن، صحنتو بيان في الفوغ ورحيتو، ما رحيتوش كوم اون بودر وما رحيتوش بزاف خشين، رحيتو بهذا القوام. لازم كي نكونوا ناكلوا الخبز ديالنا نحسوا به. فوالا. وبالنسبه للكاوكاو تقدروا تاني تعوضوه باللوز، انا جو لو بريفير بالكاوكاو يجيني بزاف بنين. هنايا عندي كاس تاع لا شابيور، كيف حمصت الخبز في الفوغ ورحيتو. هنايا عندي كاس تاع الزيت، وهنايا عندي نص كاس تاع لا نوا كوكو. نوا كوكو كيف حمصتها بيان في مقله، كي تحمصوها تعطيكم ذوق بنين خير ملي ديروها هكذاك خضره. هنايا عندي مبشور تاع حبه قارص لو زيست سيترون، هنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، وهنايا باكي تاع لا ليفور شيميك خميره الحلوى. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع خبز الباي ديالنا. اول حاجه هنايا جبت ريسيبيون نحط عليه هادوك حبيبات ولاد الدجاج. انا هنايا استعملت 5 حبات باسكو البيت ديالي بزاف صغير، لي زو ديالي بزاف صغيورين. نزيد عليه هنايا نص كاس تاع السكر ولا فاني، هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لا فاني. نخلطهم بيان بلو فوي، غير بلو فوي برك نخلطوهم بيان. الا كانوا الحبيبات تاع ولاد الدجاج ديالكم كبار استعملوا غير 4، كما قلت لكم انايا لي زو ديالي بزاف صغار الوغ استعملت 5 حبيبات. ضربوهم بيان بلو فوي باش هذاك السكر يذوب مع ولاد الدجاج، ونتحصلوا على نتيجه مليحه. لا غوسيت بزاف سهله وخبز الباي ديالنا يجينا بزاف بنين. فوالا نضربوهم بيان بالفوي. بعد ما خلطتهم بيان بالفوي، خلط هذاك السكر مع لافاني ولاد الدجاج، نضيف عليه هنايا هذاك الكاس تاع الزيت توجور، ونخلطو بيان بالفوي حتى ينسجموا لنا كامل هاد لي زانغريديون. هكذا خلطوهم مليح باش نزيدو لي زانغريديون الاخرين. بعد ما خلطنا لي زانغريديون الاولانيين نكملوا عليهم هنايا باقي المكونات. نديروا هذاك الكاس تاع كاوكاو اللي قلت لكم حمصتو بيان ورحيتو، حمصوه مليح حتى تحصلوا على هاد لا كولور باش خبز تونس ديالكم ولا خبز الباي يجيكم بنين. فوالا ما يجيكمش البنه تاع الكاوكاو خضر، الكاوكاو كي يكون محمص يجينا بلو بون. فوالا خلطوهم بيان. نزيدو هنايا نص كاس تاع لا نوا كوكو، كيف قلت لكم حمصتها بيان غير في المقله، ما تغفلوش عليها بزاف باسكو يتحرق تمتم، لا نوا كوكو تحرق تمتم. جوست تبدا تتحمر حركوها ولا اقلبوها. فوالا
هنايا نزيد هذاك لو زيست دو سيترون. خبز البيت ماشى مليح مع لو غو تاع لو زيست تاع السيترون ولا لو غو سيترون. وهنايا هذاك الكاس تاع لا ليفور. فوالا انا الكاس هنايا اللي كيلت به كامل لي زانغريديون، الكاس تاع 200 مليلتر. كل وحده تكيل بالكاس اللي حبت، تحبوا كاس قل تحبوا كاس كبير. فوالا كل وحده شحال تحب الكميه ديالها تاع لو غاتو ديالها. صح شنو المقادير كامل كيلوهم بلو ميم فيغ، كيلوهم بنفس الكاس. فوالا وهنايا اون ديرني نزيدو هذاك الكاس تاع لا شابلور ونواصلو توجور غير بلو فوي. نخلطو كامل هاد لي زانغريديون ديالنا. فوالا حتى ينسجموا لنا مليح. فوالا اخدموه بيان غير بلو فوي كيما قلت لكم باش هذاك السكر يذوب كامل. ونتحصلوا على خبز تونس بنين من الداخل، يكون معلك ومشرب مليح ويجينا خفيف. فوالا نحطو توجور لي كوتي ونخلطوه بيان، اخدموه بيان غير بلو فوي. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا خبز البيت ديالي راح نطيبو اليوم في هاد لو مول تاع الزجاج. تقدروا ميم طيبوه في هادوك السنيوات تاع الحديد المعروفين تاع لو فور. تقدروا تانيك ديروه في دي مول ولا في دي رامكان انديفيدوال كيما هادوما ولا بشكل واحد اخر. المهم دي رامكان اللي يدخلوا لو فور. تقدروا ميم تانيك ديروهم في هادوك اللي نسربوا فيهم الطمينه، هادوك اللي يجوا اون الومنيوم ويجوا تانيك ارجنتي. المهم تقدروا تقدموا خبز البيت ديالكم في اي حاجه حبيتوها. هنايا لو مول ديالي دهنتو غير بقطيره تاع الزيت. تقدروا ميم تانيك تدهنوه بشويه زبده ونحطو كامل هذا الخبز البيت ديالنا نستفوه بيان في لو مول. ونستفوه بيان ليسيوه مليح ونديروه لو ميم نيفو كامل غير بلا سباتول. نمشوه كاع في لي كوتي باش ما يجيناش جهه طالع وجهه هابط، نديروه كامل لو ميم نيفو هكذا. نمشوه بيان ستوه مليح كيما راكم تشوفوا معايا هنايا. بعد ما ستويت كامل بخبز تونس في لو مول ديالي، شعلت لو فور ديالي الافونس، سخنته على 180 درجه. ندخل هاد لو بلاطو ديالي يطيب، غير ندخلو نقصلو على نار قليله كيما نطيبو مسكوتشو ولا كيما نطيبو لي مادلين. لازم نطيبوه على نار قليله باش ما يتحرقناش وما يتحمرناش من تحت ومن الفوق ومن الداخل يبقى لنا خضر. ندخل انايا لو مول ديالي يطيب ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجد. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما طاب خبز البيت ديالنا هذا جبدتهم لو فور راهو سخون كيما راكم تشوفوا طاب ما شاء الله محمر بيان دوغي. هنايا عندي الشربات اللي طيبناها كيف خليتها بردت مليح. الشربات راهي بارده وخبز البيت ديالنا راهو سخون كيما قلت لكم اداه وين جبدتو من لو فور. نبداو نشربوا فيه، نسقوه كامل باش يجينا مشرب وبنين. فوالا ما ترموش كامل الشربات عليه دفعه واحده، ما ترموهاش ديريكت كامل ولا كومبليتمون، روحوا معاه غير بشويه، شربوه اون دو فوا. فوالا مشو كامل في لي كوتي ديالو باش ما يجيكمش ناشف، مشوه كامل هكذا. راني شربتو الكميه الاولانيه، دوكا تيك نخليه يريح واحد 5 دقائق هكذاك باش نزيد له الدفعه الثانيه، نزيد نشربو بور لا دوزيام فوا. نخليه يريح 5 دقائق ونرجع معكم. بعد ما خليته شرب 5 دقائق وريح، هنايا نزيدو نديرو له الشربات بور لا دوزيام فوا. فوالا كي تشربوه على 2 خطرات حيعطيكم ريزولتا مليح، يعطيكم نتيجه مليحه. فوالا كما قلت لكم قيسوا كامل لي كوتي ديالو باش ماشي جهه يجيكم مشمخ ومشرب ومن جهه يجيكم ناشف. شربوا كامل لي كوتي حتى نكملوا هاد الشربات ديالنا. فوالا بعد ما شربت خبز البيت ديالي لا بروميير فوا ولا دوزيام فوا، راح نخليه يبرد بيان، يبرد كومبليتمون ويتشرب بيان ويتشرب على قانيه
باش ندوزو لا ديكوراسيون. انايا توجور كي نطيب بسبوسه ولا نطيب خبز الباي ولا حاجه اللي فيها الشربات ولازم تتشرب، نخليها حتى تبرد كومبليتوم ونخلي حتى هذيك الشربات تدخل حتى قلبها باش تجينا ديك الحاجه تجينا مشربه وتجينا معسله بيان. ابري ندوز ندير لها لا ديكوراسيون. الوغ نخلي خبز الباي ديالي يبرد ويشرب في غردو ونتلاقاو ان شاء الله في لا ديكوراسيون. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما برد كامل الخبز الباي ديالي، هنايا عندي شويه لا جولي ذوبتها في الميكرووند ونجي ندهن كامل هاد لي مورسو ديالي بعد ما قسمتهم بيان سور كيما راكم تشوفوا معايا طراسيتو بيان وقسمتو. هنا كيما قلت لكم ندهنوه بلا جولي. هاد لا جولي راح تزيد لنا في البنه تعطينا ان تري بون غو اي اون ميم طون راني رايحه نديكوريه بلوز ايفيلي باش هذاك اللوز يلصق لنا من الفوق. فوالا يلصق لنا كامل في هاد خبز تونس ديالنا. فوالا ندهنو كامل لي مورسو ديالنا بهاد لا جولي. فوالا هكذا خفيف. وهنايا ندوزو لا ديكوراسيون. كيما راكم تشوفوا معايا عندي شويه لوز ايفيلي حمصته في المقله. لوز ايفيلي ديالي نحب توجور نحمرو في المقله يعطيني ان تري بون غو. وهنايا عندي شويه لي سوريس كونفيت. بالنسبه لا ديكوراسيون كل وحده ديكوري كيما حبت وكيما تعرف. تقدروا تعوضوا هاد اللوز ايفيلي هدايا غير بنوات كوكو. فوالا ترشوا كامل من الفوق كيما قلت لكم ديروا غير بنوات كوكو ويجيكم بزاف بنين ويجيكم هايل. سي ديغو كل واحد كيفاش يحب يديكوري. فوالا نرشوه كامل حتى يتعطى كامل هاد خبز الباي ديالنا. فوالا نرشوه كامل دردروا عليه كامل هاد اللوز ايفيلي اون توش تاع لا ديكوراسيون. كيما قلت لكم تقدروا تعوضوا تاني بلا نوات كوكو ويجيكم بزاف بنين ويجيكم شباب اون ميم طون. فوالا هنايا توجور مازالني مع لا ديكوراسيون. في شاك مورسو راني نحط حبه سوريز كونفيت قسمتها اون دو. فوالا وراني ديكوري لي مورسو ديالي. هاد اللوز ايفيلي يلصق لي بيان في خبز الباي ديالنا. كيما قلت لكم كي ديروا له لا جولي راح تزيد لكم في البنه اون ميم طون لا ديكوراسيون ديالكم تلصق. فوالا شاك مورسو نديروا له حبه. فوالا كون تقدروا تستغناو عليها تانيك تخلوه غير بهكدايا بلوز ايفيلي شباب ديال تانيك. فوالا كيف زدت قسمت حبيبات باسكو خلاصوا لي. فوالا هكذا وخبز الباي ديالنا راهو واجد كيما راكم تشوفوا معنا. فوالا كيما راكم تشوفوا معنا خبز الباي ديالنا ولا خبز تونس كيما قلت لكم كل واحد كيفاش يسميه راهو واجد في الشكل تاعو النهائي. كيما شفتوا معايا اون ريسيت تري فاسيل بزاف سهله ما تاخذش معنا وقت في طريقه التحضير تاعها اي او ميم طون بزاف بنينه. قسمت معكم ان مورسو نشوفوا كيفاش جانا خبز الباي تاعنا تاع نهار اليوم. فوالا بسم الله كيما راكم تشوفوا معايا شوفوا شحال مشرب. انا راني نقسم فيه والسيرو راهو يخرج وحده وبزاف طري. شوفوا شحال خفيف جانا ما شاء الله هايل. ميم ريحته راهي دايره حاله. فوالا نتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. فوالا شوفوا شحال مشرب من الداخل وميم طري كي رانا نقسمو فيه. شوفوا فوالا ما شاء الله بزاف ناجح. والاخت اللي طلبتنا في لا ريسيت ديالو هاي لك اختي راني قدمتها لك تحت الطلب ديالك ان شاء الله تجربيها وتنال اعجابك وبصحتك دافونس. هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الا عجبتكم لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بارطاج وتشاركوني كامل تطبيقاتكم في لو جروب تاعي تاع الفيسبوك. راني رايحه نخلي لكم لو لين ديالو في لا بار دانفو. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده مع ريسيت جديده. مع السلامه.